لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز، فإذا بك تنهى وتأمر، كريم لما يأمر. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم حنديرو كيف وصفة دولمة قرنون بطريقة جديدة في الفرن. ان شاء الله يعجبكم الفيديو، واذا عجبتكم الوصفة ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس وديروا لايك للفيديو. نبداو على بركة الله. عندي قرنون نقيته كامل، ودجاج مفروم مع حبة بصل مفرومة، بيض، ثوم والتوابل، وعندي شوية معدنوس. توابل عندي فلفل الكحل، سكنجبير، شوية كركم، شوية قزبر غبرة وراس الحانوت وقرفة، عود قرفة. هاد التوابل حنقسمهم بين الدجاج وندير مرق الدجاج. نحط شوية في الحشو وشوية نخليه المرق الدجاج اللي حندير فيه بصل. كما راكم تشوفوا معايا في طنجرة الضغط درت حبة بصل، التوابل وقطعة صغيرة من الدجاج خليته من الحشو، والعظام اللي قعدوا لي من الحشو رميتهم مع هذاك البصل يتقلاو، ونزيد له المرق ويطيب حتى نتحصل على مرق الدجاج. ننسى الملح، نزيد تانيك الملح للحشو. عندي زوج فصوص ثوم، معدنوس، بيضة باش نلم بها الصدر هذاك، شوية رز مغلي وشوية لا شابلور. نخلط الحشو ديالي ونبدا نعمر في القرنون. وكان عندي زوج حبيبات فلفل طرشي مشويين، زدت عمرتهم. وهنا مرق الدجاج ديالي راه واجد. نحط القرنون كامل داخل يطيب لمدة 10 دقائق هكاك، ومن بعد نحيه باش يكمل طيابه في الفرن. والفلفل نخليه ما نديروش في طنجرة الضغط، ندخله مباشرة في الفرن. هنا غلقت على طنجرة الضغط تاعي ورحت نوجد كريمة الجبن. درت 2 كيسان حليب وزوج مغارف نشاء، نخلطهم مليح ونزيد لهم الجبن، اي نوع جبن تحبوه. انا درت هذا الجبن المبشور، تحبوا زيدوا الجبن الابيض زيدوا حوالي 200 غرام. نخلط الخليط تاعي مليح ونحطه فوق النار يغلي حتى تتقلي هذيك الكريمه. وهنا وجدت الكريمه ديالنا. نجيب الحميصه اللي تكون طيبه نرميها مع الاخر في القرنون، هذه اختياريه، حبيتو ما ديروهاش ما ديروهاش. ونستف كامل هذاك الطرشي والقرنون في البلا اللي يدخل للفرن. وباش ما يطيبش ناشف في الفرن نزيد له شويه هذاك مرق الدجاج بالحميصه قبل ما ندير له كريمه الجبن من الفوق. نفرغ كريمه الجبن فوق القرنون وندير شويه لا شابلور فوق كل قرنون، ندير شويه لا شابلور وفوقها شويه جبن مبشور بهذا الشكل. وندخلوه للفرن يكمل طيابه ويزيد يتحمر لنا هذاك الوجه من الفوق، الفرماج يذوب. هاوليك الطبق ديالنا بعد ما خرج من الفرن.
وهنا حنسقي في الطبسي باش تشوفوا كيفاش جا من الداخل. هذيك الكريمه جات بزاف بنينه، شوفوا معايا. هاوليك الطبق تاعنا واجد. ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفه وكنت خفيفه ظريفه على قلوبكم. اذا عجبتكم الفيديو ما تنسوش تشاركوها مع احبابكم وصحابكم وديروا لايك للفيديو. بقى لي غير نقول لكم تهلاو في صحيحتكم. الى الملتقى ان شاء الله. سلام.